هاي غطانا مطر، بننام على المية، بنقوم على المية، ننام واحنا واقفين. مش عدل هذا، يشهد الله ما هو عدل. الصغار غرقوا، الدنيا تدمرت. الله اكبر يا عالم، يا عالم اطلعونا، يا عالم مشان الله اطلعونا، احنا بني ادمين مش حيوانات. حتى كمان إلي تقريبا 30 يوم ما فيش مية حلوة، بنستخدم مية مالحة من الله يعزكم الحمامات هناك. وهي التوي كمان أنا من المية الحلوة هذه من الشتاء من عند الله، أخذتها من برا بحوشها وباخدها، والحمد لله على كل حال. لما شتيت عندي توي حطيت سكرت هيك بالرمل من ورا عشان ما تفوتش عندي بنات صغار تنتين من السقعة، ما حتى مش لابسين أواعي شتوي، لابسين نص كم يعني، ومش عارفة شو الواحد يعمل، طول الليل برد عليهم وسقعة. ايش نعمل فيها؟